أنا ومدينة مصر لسه بندور على ألذ عيلة في مصر. كل يوم بيبقى معانا عيلتين بيلعبوا بعض 3 ألعاب، كل لعبة ب30 نقطة، يعني المجموع 90 نقطة. بس المفاجأة إن النتيجة من 100 نقطة. حد هيقول لي ال10 نقط دول هيجوا منين؟ أقول له ال10 نقط دول بونص لذاذة مننا علشان نساعد عيلة لذيذة إنها توصل للقب ألذ عيلة في مصر. النهارده معانا عيلتين لذاذ جدا، هم عيلة محي تاني عيلة لذيذة معانا النهارده هم عيلة خليل. امسك ده في لذاذة عالية جدا. اهلا وسهلا بيكم مجدي وسهام ادم وجنى. احنا المفروض نختار انهي عيلة اللي هتبدأ تلعب الاول، بس دي برضو بنختارها من خلال اللعبة دي اسمها بدون او لا. لمدة دقيقة بسألكم أسئلة سريعة جدا، المفروض تردوا إجابات سريعة ومنطقية بدون أو لأ. اتفقنا؟ يلا مين اللي هيجي من عندكم؟ اتفضل. آدم. سيف قول لي أنت بتحب تصيف فين؟ الساحل. في الساحل؟ أول لحظة قال احنا اتفقنا مفيش إيه؟ نسيت والله. لا. مفيش أو لأ. احنا ما كملناش 10 ثواني وكان سيف وقع. آدم بتلعب كورة؟ بلعب كورة. أنت وأصحابك؟ بلعب أنا وأصحابي. بتلعب في أنهي مركز؟ جناح يمين. تعتبر نفسك حريف؟ حريف جدا؟ قال حريف قال وما كملش 14 ثانية. المفروض إن آدم صمد أكتر شوية، وبالتالي عيلة خليل هي اللي هتبدأ. اللعبة اللي جاية دي اسمها جيل بيخمن جيل، واللعبة دي الهدف منها نختبر معلومات كل جيل عن الحاجات اللي بيستخدمها الجيل التاني. الحاجات اللي احنا بنستخدمها النهاردة غير الحاجات اللي جيل أهالينا كان بيستخدمها، والحاجات اللي ولادنا بيستخدموها غير اللي احنا بنستخدمها. في اللعبة دي كل جيل سواء جيل الأهل أو جيل الأولاد هيبقى قدامه 5 صور على الترابيزة، مفروض إن هو يوصفها للجيل التاني في 90 ثانية. تفتكروا مين الجيل اللي هيقدر يوصل للحاجات اللي بيستخدمها الجيل التاني؟ الأهل ولا الولاد؟ ده اللي هنعرفه مع عيلة خليل. أرقام كتيرة. تليفون. دليل التليفون. تليفون ايه؟ انا همسح. هو امسح دلوقتي. تليفون ارضي. هو ده مش إجابة صحيحة اصلا. هو ايه ده؟ لو مش عارفين خش على الصورة اللي بعدها عشان ما نضيعش وقت بسرعة. بتاع مساحته قليله جدا، بيخزن صور. سهلوها. اللي بتاع الكمبيوتر اللي هو مساحته بتبقى قليله قوي، كانت بتحط عليه صور قليله جدا. شريط فيديو. لو مش عارفين خش على اللي بعده. بيتعرض على التلفزيون قديم، شخصيه ولد وبنت. دباديب كده. دباديب. بيطلعوا في رمضان. بوجي وطمطم. إجابة مظبوطة. اللي بعده. ايه ده؟ بتلعبوا عليه العاب قديمه جدا جدا. شطرنج. لا الجهاز بيتلعب عليه العاب بس كان كده ودراع. بيتلعب عليه العاب قديمه. ايوه انا عارفاه اللي هو بدراع اسمه. ايوه هو ده مستك. هيجي اهي. استني. طب بيتكتب عليه تك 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 تك. انا كاتبه. إجابة مظبوطة. الثاني. يرجع يلا. اتاري الاولاني. الأتاري إجابة مظبوطة. عاش قوي. الوقت خلص. هو فلوبي ديسك. يعني معروفة جدا. جيل الأولاد قدر يشرح 3 حاجات من أصل 5 لجيل الأهل. تعالوا نشوف بقى جيل الأهل هيقدر يشرح قد إيه من الحاجات اللي بيستخدموها جيل الأولاد. جاهزين؟ جاهزين. 90 ثانية ابدأوا. بتقفي عليه وبيمشي بيمشي عليك الأرض. إجابة صح. اللي بعده. تصوري بيه على الموبايل انستجرام. بننزل عليه أشكال بوشنا بنغير. سناب شات. إجابة مظبوطة. برافو. لعبة بتلعبها متميز بيها قوي على البي سي. فيفا. جي تي ايه. فيها مكعبات، مليانة مكعبات. ماينكرافت. إجابة مظبوطة. حاجة بتطير. درون. برافو. نشغل فيديو. جهاز بنحطه في البيت عشان خاطر نشغل التليفون والحاجات دي. تليفون. راديو. فاضل 20 ثانية. راديو. تليفون ارضي. حاجات التليفون ازاي؟ نحطه جهاز. راوتر. لسه معانا وقت. بسرعة. أنا مش عارفة. جي. انتهى الوقت. جود جيم. وريني كده. هو ايه اساسا؟ ايه ده؟ اول مرة اشوفه. أول مرة تشوفوه؟ ده وي بلاي. أيوه. انا مش عارفاه.
طيب وبكده عيلة خليل جاوبت 7 إجابات صح من أصل 10. برافو. جيل بيخمن جيل، ودلوقتي جه دور عيلة محيي علشان تخمن مع بعض أو نشوف مين اللي هيكسب، جيل أحمد وسارة ولا جيل ياسين وسيف. نبدأ بياسين وسيف. 90 ثانية، جاهزين؟ جاهزين. يلا. هي حاجة شبه يعني بنتكلم منها وعندنا في البيت. التليفون الارضي. ممكن نوصف فيها أكتر. يعني ممكن زراير مكتوب عليها أرقام. نختار الصورة اللي بعدها بسرعة نكسب وقت. أنا هقول لك. هي حاجة شبه الكروت، شبه ايه؟ كروت بس كبيرة شوية، شبه شب- الخط. بنستخدمها في إيه؟ أو نحطها فين؟ مش عارف. لو مش عارف تعالى الصورة اللي بعدها علشان ما نضيعش وقت. بسرعة. طب دي حاجة سهلة أوي، حاجة عندنا في رمضان. واحد لونه بينك والتاني لونه وعنده بق كبير. بوجي يعني وطمطم. بوجي وطمطم، إجابة مظبوطة. برافو. اللي بعده. هي حاجة كده شبه البلاي ستيشن. اتاري. صح. إجابة مظبوطة، الأتاري. حاجة كنا بنكتب بيها زمان. نكتب بيها زمان. أنا كاتبة. انا إيه، كاتبه. أنا كاتبة. إجابة مظبوطة. الجيل الصغير قدر يشرح للجيل الكبير مجموعة من الأدوات أو الحاجات اللي كانوا بيستخدموها هذا الجيل، قدروا يوصلوا لهم 3 صور أو 3 إجابات مظبوطة. يا ترى جيل أحمد وسارة هيقدر يوصل لجيل ياسين وسيف؟ ده اللي هنشوفه حالا في 90 ثانية تبدأ من دلوقتي. اللعبه اللي بتقف على رجلها، تقف انت عليها وتمشي بيها بجسمك، اللي كنت عايز نجيبها وما رضيتش اجيبها. لا، اللعبه اللي بتقف على رجلك وتمشي بيك. هوفر بورد. الهوفر بورد. أوفر بورد، إجابة صحيحة. انا مش عارف ايه ده. لو مش عارفه تعالى نروح اللي بعده على طول عشان ما نضيعش وقت. ماشي. لما النت بيقطع بعض اقول لك اعمله كل شويه. أرستره. مش هو. مش هو؟ ممكن نخش على اللي بعده عشان نجمع نقط أكتر. في الحاجه اللي محمد خالك جابها لك وانا شايلها في الدولاب ما تلعبوش بيها. درون. درون، إجابة مظبوطة. اللي بعده. اللعبه اللي ياسين بيقعد يلعبها الواد المفضلة الراجل. عند ريان وعندك. اللعبه المفضله عندكم. عند ريان. ماينكرافت، إجابة مظبوطة. انتهى الوقت والجيل الكبير قدر يوصل للجيل الصغير 3 حاجات بشكل مظبوط. نتيجة لعبة جيل بيخمن جيل، عيلة محي 6 إجابات صح، 18 نقطة. عيلة خليل 7 إجابات صح، 21 نقطة. برافو عليكم. لسه هنكمل مع بعض ولسه مشوار الألعاب طويل. فاز من سمع صوتك. اسأل أي أب في الدنيا هيقولك أنا أعرف صوت ابني حتى لو مغمض. بس السؤال، هل ده مجرد كلام نظري وساعة الجد الموضوع بيختلف؟ السؤال الأهم، هل صوت ابنك ممكن يخليك تجمع أكبر عدد من النقط؟ ده اللي هنعرفه في فاز من سمع صوتك. احنا وزعنا عدد كبير من العربيات. المطلوب ان الاولاد من خلال ان هم بيصدروا صوت معين يوجهوا باباهم علشان يجمعوا اكبر عدد من العربيات في وقت مدته 120 ثانية. ابدأ. تشجيع. تشجيع. الوقت انتهى. 120 ثانية. تعالوا نشوف عيلة محي جمعت كم عربية وعيلة خليل جمعت كم عربية. عيلة محي عربية 2. نحيي عيلة محي. عيلة خليل جمعت 1 2 3 4 عربيات.
اللعبة اللي معانا دلوقتي اسمها الغايب حجته معاك. في الفقرة دي بنختبر مدى التفاهم والتواصل بين أفراد العيلة بدون كلام، بمجرد الإشارة. ليه؟ أنا المفروض إن مجدي هيجي من بره جاي متأخر، وأنا بسأله كنت فين لحد دلوقتي، بس هو ما يعرفش العذر أو الحجة اللي كان متأخر علشانها. مين اللي يعرف؟ عيلته. المفروض عن طريق الإشارة هيقولوا لمجدي أو يغششوه من غير ما يتكلموا، يقولوا له السبب اللي هو اتأخر علشانه. قدامهم 90 ثانية عشان يتواصلوا مع مجدي ويقولوا له الحجة اللي اتأخر بسببها. اتفقنا؟ اتفقنا. بينا وبين بعض. اوكي. مجدي اتأخر علشان كان بياكل آيس كريم بطيخ. الأب يتفضل. مجدي أنت كنت فين لحد دلوقتي؟ دي مواعيد؟ كنت فين؟ كنت باكل ايس كريم. وهل ده سبب يخليك تتأخر لحد دلوقتي؟ كنت باكل ذره ايس كريم تاكل آيس كريم إيه؟ بطيخ. كنت باكل آيس كريم بطيخ. إجابة صحيحة. العيلة قدرت توصل الحجة لمجدي بمنتهى البراعة. كنت باكل آيس كريم بطيخ. يا ترى هل هيقدروا يطلعوا الحجة اللي سهام اتأخرت علشانها؟ هنعرف حالا. حجة سهام إنها اتأخرت إنها كانت بتلعب بلياردو مع تيتا. الأم تتفضل. سهام أنت كنت فين لحد دلوقتي؟ كنت بلعب بلياردو بنلعب بلياردو. أنا مش عايز توتر وردي بالراحة. كنت فين لحد دلوقتي؟ بلعب بلياردو مع مع العيال، مع ابني، مع امي. بلعب بلياردو مع أمي. إجابة صحيحة. يا امي العيلة كده. اللذيذة رزق والعيلة الفرفوشة رزق. المفروض إن عيلة خليل قدروا يساعدوا بعضهم عشان يطلعوا لبعض الحجج في الغايب حجته معاه. يا ترى سارة وياسين وسيف هيقدروا يساعدوا أحمد إنه يقول لنا حجته اتأخر ليه ولا لأ؟ ده اللي هنعرفه حالاً. قدامكم 90 ثانية علشان تدوا لأحمد المبرر. أحمد اتأخر بره علشان كان بينشف السمكة من المية. الأب يتفضل. أحمد بدون كلام كتير كنت فين لحد دلوقتي؟ بشوي. لا هنقعد بقى نقول حجج ملهاش مبررات. وتشوي إيه؟ تشوي لحد دلوقتي؟ باكل حمام. بعوم. في حد بيعوم في الوقت ده؟ سمك. هنهزر؟ ايه تاني؟ سمك. ماشي، ده اول كلمه. التانيه بنضف سمك، بصطاد، بشوف، بغسل سمك، هدوم، بنشف هدومي، بتنشف إيه يا أحمد؟ بنشف سمك من إيه بقى؟ من الميه. برافو. احمد حجته انه كان بينشف السمك من الميه. حجه منطقيه ومعقوله وتدخل دماغ اي حد. طيب يا ترى احمد وياسين وسيف هيساعدوا ساره في انها تقول حجتها؟ هنشوف حالا. يا ترى احمد بمساعده ياسين وسيف هيقدروا يعرفوا ساره حجتها كانت ايه في التاخير؟ هنشوف. ساره اتاخرت علشان سلاحف النينجا كانوا قافلين الدائري. الام تتفضل. ساره كنت فين لحد دلوقتي؟ اقدر اعرف من غير لف ودوران؟ سمك. انتوا استحليتوا السمك؟ كاميرا. عين. او. ساره من فضلك جاوبيني، كنت فين لحد دلوقتي؟ شبكة. مية. انا بدات اقلق. وانا انت كنت جايه من انهي طريق؟ بيبي. سلحفة. بتتخانق سلاحف النينجا. انت اتخانقتي مع سلاحف النينجا؟ سلاحف النينجا. او كلام مقنع. بيني وبينك في طريق سفر. انت بتفسري منام. سلاحف النينجا طريق سفر. انتهى الوقت. طريق الدايري. سلاحف النينجا كانوا قاطعين الطريق الدائري يا ساره. هي دي حاجه يعني غريبه. حاجه صعبه. هي دي حاجه غريبه. ما عرفوش يمثلوا. ودلوقتي جه وقت اعلان النتيجه وتجميع النقط علشان نشوف كل عيله جابت كام نقطه في مشوار الحصول على لقب ألذ عيله في مصر. قبل ما نقول النتيجه بفكركم ان كان في 10 نقط بونص لذاذه
قلنا عليها في اول الحلقه، الفار هو اللي بيقرر النقط تروح لمين. احب ابلغكم ان ال10 نقط لزازه راحوا مناصفه بين الفرقتين، 5 نقط لعيله محي، 5 نقط لعيله خليل. وعليه النتيجه بتبقى دلوقتي عيله محي 54 نقطه، عيلة خليل 86 نقطة. واحد اتنين تلاته. عايز اقول لكم مش عيلة خليل بس اللي كسبت، احنا كمان كسبنا عيلتين في منتهى اللذاذة في رحلة البحث عن ألذ عيلة في مصر.